خوتي المغاربة، بغيتكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة. خوتي المغاربة، الولايات المتحدة الامريكية راه كاينه فرصة كبيرة في كاس العالم 2026. راه المغاربة في هاد كاس العالم 2026 راه فرصة كبيرة للشباب اللي عنده مثلا الامكانيات 3 المليون 4 يمشي لامريكا، ومن امريكا يقدر يدخل كندا ويقلب على راسو، والله يسهل على الجميع. نتمناو الخير للجميع وديما مغرب. خوتي المغاربة، راه ممكن الشباب اللي كيحلم يمشي لاوروبا، هذه هي الفرصة. امريكا ممكن راك تمشي كاس العالم، تفرج كاس العالم وتقدر تدبر على راسك، راه كلشي ممكن. راه شحال من واحد مشى لروسيا ودبر على مرا وتزوج وسهل عليه الله. راه الولايات المتحدة الامريكية فرصة كبيرة للشباب، وكندا ما نهضروش على كندا. كندا راه كتطلب الشباب وكتطلب اليد العاملة وكتعطي فرص كبيرة للشباب ديال المغرب وديال شمال افريقيا. خوتي المغاربة، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير، والصراحة هذه الفرصة هذه نتمنىكم تستغلوها، والله يسهل على الجميع، وديما مغرب وحنا خوت، وفيما تكون شي حاجة زوينة نبارطاجيوها معكم بكل فرح، وحنا خوت. اخوتي المغاربة، هاد الفرصة ديال الولايات المتحدة الامريكية كاس العالم راه قليل اللي غيلقى هاد الفرصة هادي. راه الجزائر شحال الجزائريين فارضين عليهم 15 مليون مغربية، هي 15,000 دولار للواحد، وعاد شوف شي يقبلوك ولا ما يقبلوكش الشريف. ولكن المغرب عنده امتيازات كبيرة، المغرب دولة قوية بالشباب ديالها بالشعب ديالها، دولة قوية. علاش امريكا دايرة تسهيلات للمغاربة؟ حيت عارفه المغاربة رجال كيخدموا ومعقولين وكيصوفيو راسهم وكيقدموا خدمة للدول اللي كيمشيو ليها. الا مشاو لامريكا غيخدموا يقدموا الخدمة للدولة اللي غيمشيو ليها. وصراحة اخوتي المغاربة، وديما مغرب اخوتي، وكنشكركم.